বেশি খরচ হয়ে बोला ऐसा नहीं है वो बोला एक सेट से एक शटर दूसरा सेट के لحم حافظ اللهم اهديك يا رب وطلعك من احسن الناس يا رب يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صلك رب العرش العظيم وطلعك احسن الناس يا رب يا رب ويوسع عليك كل توبتي يا رب لا اسمك ربنا وانا خدت السكن وكنت اعمل عليه زمزم الجي بي وسع عليك بالنسبه لي يعني في حاضر اللهم امين يا رب العالمين اللهم صلك رب العرش العظيم يا رب العالمين أسألك رب العرش العظيم اللي واسع رزقك يا أحمد يا حاج أنت وأحمد وسع يا أرحم الراحمين وعيال إخواتك اللهم اغفرهم يا رب واسترها عليهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمهم اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم وسع رزقك يا أحمد يا حاج أنت وعيال إخواتك واسترها عليهم اللهم اسألك رب العرش العظيم اللهم رجعك بالسلام يا أحمد يا موسى واجعلك مكبور الخاطر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين Benim ben ona, ben ona koyun sonra indirirler.